وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. الله ما شاء الله. الله الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. ما شاء الله يا شيخ. الذي جعل لكم الأرض فراشا بارك الله في صوتك. ما شاء الله يا شيخ. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من
وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. الله ما شاء الله. الله يا اللهم زد فزد. ما شاء الله يا شيخ. والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي يا شيخ. بارك الله في صوتك يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الله ما شاء الله. الله. يا شيخ بارك الله في عمرك. ما شاء الله. الله الله. وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. الله ما شاء الله. الله. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة الله ما شاء الله. أعدت للكافرين.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات الله ما شاء الله تجري من تحتها الأنهار وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات الله ما شاء الله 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 ما شاء الله يا شيخ اللهم زد فضيلت بارك الله في صوتك ما شاء الله وأتوا به الله ما شاء الله ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون الله ما شاء الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما شاء الله الله ما ودعك ربك وما قلى الله ما شاء الله وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الله ولسوف يعطيك ربك
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر فأما اليتيم فلا يا شيخ بارك الله في صوتك ما شاء الله. اللهم زد فزد. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله جزاكم الله